السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا معايا اليوم هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله نقترح عليكم هذا الدواء اللي ضروري يكون في اي بيت، هو الشريحة والثومة. بهذه الطريقة اللي كنديرها ساهلة ماهلة، ما كتبقاي لا تفوري الشريحة لا ديري حتى شي حاجة، كلشي كنديروه في الكوكوط دقة واحدة. نتوما تابعوا معايا ان شاء الله المقادير والطريقة ديال التحضير. عجبكم هذا الفيديو ما تنسونيش من لي لايك والبارطاج. اللي اول مره كيشوف القناه اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم ان شاء الله كل جديد. ايوا يلا، اول حاجه غنشوفوا المقادير ديالنا. المقادير اللي عندنا شي حاجه اللي متوفره في اي بلاصه. غنديروا الشريحه، ضروري الشريحه هي اللي الاساسيه، والثومه وزيت الزيتون، شويه ديال الصانوج وشويه ديال الزعتر، وهذه شحمه ديال الدروه. الشحمه ديال الدروه هي هذه، انتم كما شفتوا الدروه ديال الجمل. هذه مفيده حتى هي بزاف للحساسيه وهكا الالتهابات الصدريه وداكشي، هكا الكحال اللي فيه الكحال اللي فيه هذاك ديك الحساسيه ديال الصدر. اول حاجه غنشدوا هاد الدروه ديال الجمل، غنقطعوها هكا طريفات يكونوا صغار. نديروها في شي كاسرونه ونديروها فوق النار، النار تكون مهيله بزاف، ونخليوها تذوب على خاطرها. هاد الشريحه حتى هي من الاحسن باش طيب لك معكم دغيا، من الاحسن تبيتوها في الماء. راه كتجي هكا كتكون راخيه راسها دغيا كطيب. انا ما فزقتهاش بزاف، يلا شي ساعه ولا هكاك. ها هي الشحمه شفتوها ملي كنديروها هكا على عافيه مهيله حتى كتبدا كتذوب، كتولي بحال الزيت. غنخليوها باقي تذوب حتى كيبقى ما يبقاوش هذوك، شفتوا حتى كيبداو يتحمروا هذوك الطريفات ديال الشحمه. صافي غنطفيو عليها في هذا الاثناء ونخليوها تبرد شويه. دابا غندوزو للشريحه، نحيدو منها، ضروري نحيدو هذاك الراس اللي كيكون فيها قاصح، ونقسموها هكا على جوج. الا كنتو غتفزقوها ما تقسموهاش كاع، من الاحسن غير غسلوها مزيان مزيان شي 2 مرات ولا 3 هكاك باش يحيد من هذاك التراب اللي كيكون فيها على برا. وكبوا عليها داك الكاس ديال الماء ديال العنبه يكون عامر، وخليوها تفزق فيه. مع الصباح غديروها بالماء ديالها في الكوكوط. الا بقى فيها الماء، الا ما بقاش غتضيفي ليها شويه ديال الماء. القياس المهم فاش طيب عاوتاني، الا كان بقى فيها الماء، الا كانت شربات هذاك الماء كامل، غتضيفي ليها شويه تاني، شي نص كاس ديال الماء هكا. الا فزقتوها غديروها هكا بالماء ديالها. انا دابا حيت ما فزقتهاش غير غسلتها مزيان وخليتها غير واحد شويه. نديرو دابا ديك الشريحه تقريبا، الا درتي 4 ديال الشريحه ديري 100 غرام ديال الثومه وكاس ديال الزيت وكاس كبير ديال الماء. هاني ضفت دابا الكاس ديال الماء. الزيت انا حيت غادي ندير هذيك الشحمه ديال، الا كنتو غديروا حتى نتوما الدروه ديال الجمل مع هاد الزيت، ما تعمروش الكاس، ديروا غير نص كاس تقريبا ديال الزيت وضيفوا ليه هذيك الشحمه. وإلا كنتو ما غديروش هذيك الدروه، ما كايناش ما متوفراش عندكم، ديروا عمروا الكاس ديال الزيت وديروه. المهم الزيت كتبقى على حسب، هي غير مزيانه. راني ضفت دابا ديك الثومه بعد ما نقيتها. الا كنتو غديروا هادشي للوليدات الصغار، من الاحسن ما تكثروش الثومه باش يجيهم المذاق ديالها زوين. راه كيجي المذاق ديالها بحال الكونفيتير، زوينه ولذيذه، كلشي كيبغيها. درت دابا واحد الرشيشه ديال الملح، ودرت داك الماء والزيت والثومه والشريحه. صافي غنسد عليهم دابا الكوكوط على نار اللي تكون مهيله، ونخليهم يطيبوا تقريبا
نص ساعه هكاك تكون النار تكون مهيله باش ما نحاولوا ما تحرقش لينا هذيك الزيت صافي. ونعاودوا نتلاقاو ان شاء الله. كتحلوا عليها الا لقيتوها باقي فيها الماء كتعاودوا تردوها فوق البوطه حتى كيحيد منها الماء، كتبقى هكا غير الزيت بوحدها. والا لقيتوها باقي ما طاب تعاودوا تزيدوها شويه الماء وردوها طيب عادي. المهم نتوما على حسب. انا ها هي طابت ليا والزيت ها هي شفتوها الزيت بوحدها وباقا صفرا. ما خص الزيت ما خصهاش تبقى تتحرق لينا، خصنا الزيت تبقى لينا هكاك. والثومه ها هي راه ولات زبده والشريحه حتى هي راه طابت صافي. دابا غندوز باش اما تمعسوها هكا ديروا فرشيطه اللي متوفر عندكم، ديك اللي كنمعسو بها هكا بطاطا ولا فرشيطه ولا داك الميكسور اليدوي داك طحان هكا الكهربائي داك ديال البغا ميكسور اللي يطحن اللي كيطحن داكشي سخون هكا تطحنوا به الصوبه ولا اي حاجه. المهم نتوما معايا غنضيف ليها بعد انايا هذيك الدروه ديال الجمل في الاضافات. راه تقدروا تضيفوا اي حاجه، تقدروا حتى تمعسوها هكا، تقدروا تضيفوا ليها طحنوا شويه الجنجلان وضيفوه ليها، تقدروا تضيفوا ليها زريعه الكتان، تقدروا تضيفوا الصانوج والزعتر. هادشي الا ما كانوش الدراري الصغار، كانوا الدراري الصغار بلا ما ديروا ليهم هاد الاضافات تخليوها غير هكا راه كتجي حلوه وزوينه باش يبغيو ياكلوها. وهداك الصانوج والزعتر كطحنوه وتخلوه اللي بغى يضيفوه. ملي كتبغي تاكليها راه ضروري كتسخنيها حيت كتكون في الثلاجه. وباش تحتفظوا بها الا بغيتوها تبقى لكم مده طويله ديريها في شي بواطه ديال البلاستيك وديريها في الكونجيلاتور راه تبقى عندك حتى العام. وإلا درتيها وإلا بغيتي تاكليها مثلا هكا اسبوع ولا هكاك في هذا القياس في هذا الجو هكا حيت بارد ديريها غير في الثلاجه لتحت ما غيوقع ليها والو صافي. وهذاك الصانوج هو والزعتر كنطحنوه وكنخليوه فين ما سخنا شويه غنضيفو شويه اللي بغاه راه غيضيف ليه. اللي مثلا فيه الكحبه وباغي هذاك الشيء من الاحسن كديري هكا معلقه في الليل كديري معلقه كبيره ديال الماكله تكون عامره ولا 2 معالق هي راه ما كتاثر حتى شي حاجه. وكتضيفي ليها شويه من داك الصانوج والزعتر وتاكليها وتنعسيه. هذيك الساعه غادي تحسي بالصدر ديالك ان شاء الله حتى كيولي هو هذاك. اللي ما عندوش هاد الميكسور راه غيطحنها غير بهذاك كما شفتوا كما درنا ليها في الاول بركه عليها راه كتجي هي هذيك. ولا يديرها في الطحان الكهربائي ولا. المهم الا بغيتوها على حساب الوليدات هكا من الاحسن عاودوا طحنوها بهذا راه كتجي بحال الكونفيتير. وعندي ديك درت انا شويه ديال زريعه الكتان مع الصانوج مع الزعتر غنطحنهم وغنضيفهم ليها حيت حنا ما عندناش بزاف ما عندناش الدراري الصغار غادي. هذه ضروري في هاد الوقيته تكون عندكم في الدار تعطوها للوليدات الصغار واخا ما يكونوش مرض. الناس الكبار حتى هما واخا ما يكونوش مرض كوقايه. الوقايه خير من العلاج. صافي انا غنضيف دابا هنايا طحنت الزعتر وزريعه الكتان والصانوج غنضيف منه هنايا تقريبا معلقه ولا 2 معالق ديال هذاك الخليط وغنخلط كلشي وغنديرو. حيت انا ما عنديش الدراري الصغار. اللي عنده الدراري الصغار من الاحسن ما يضيفش حيت كيجيهم داك الصانوج بحال حار ولا شي حاجه يقدر ما يبغيوش. على حسب غديروا ملي تبغيو تسخنوا ليهم ديك المعلقه كتسخنيها وكتضيفي ليها شويه وشوفي الا قبلها ليك هو هذاك. الا ما قبلهاش بلا ما تبقاي ديريها بلا ما تخسري كلشي ديري هادشي كامل تخلطيه وفي الاخر ما يبغيوهاش ليك الوليدات. ولا كانوا الناس الكبار راه من الاحسن ديريها من الاول ضيفي ليها شويه الصانوج وشويه الزعتر ولا تزريعه الكتان حتى هي راه مزيانه. وتاكلوها ان شاء الله بالصحه والراحه وبالشفاء جميع اللي مريض. انتما كما كتشوفوا راه كتجي بحال الكونفيتير زوينه. نتمنى ان شاء الله تجربوا هذا الفيديو وينفعكم ويجيكم هكا الطريقه سهله
مبسطه ما فيها حتى شي حاجه، دغيا كديريها تقريبا ساعه كيكون كلشي واجد بلا ما تعكزوش عليها. نصيحه مني ما تعكزوش عليها، ديما تكون عندكم هذه راه مزيانه للوقايه والعلاج. الى فيديو قادم ان شاء الله، الى اللقاء.